السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع البودكاست تبعنا هو اليوم الموسيقى. فكل واحد منا اللي عنده مثلا قناة يوتيوب بيحتاج للموسيقى لأمور كثيرة. مثلا بيحتاج للموسيقى مشان يحط خلفية للفيديو تبعه، او يحط مثلا مقدمة للفيديو تبعه. فالموسيقى شيء ضروري للفيديوهات تبعنا. من وين بدنا نجيب هالموسيقى؟ الموسيقى بتاخدها مثلا بشكل عشوائي من الانترنت، فبيجي اليوتيوب مباشرة ولو ثانية واحدة مباشرة بيحس فيها وبيحط نقطة عليك ويبعت لك ايميل بانه انت خالفت شروط اليوتيوب. في هالحالة مثلا اذا ما رديت عليهم، ما حذفت الفيديو، بيخيروك بانه اذا فيك ما تحذف المقطع الموسيقي عندك بيضل على الفيديو تبعك. بس في حال الارباح تجي على القناة تبعك، هاي الارباح خاصة على الفيديوهات بيروح مباشرة لصاحب المقطع الموسيقي. اذا ما بتستفيد شيء من الفيديو تبعك من الناحية المادية. واحتمال اذا مثلا يخالفوك مثلا، حتى احتمال يصل بانه الحد بانه يتم اغلاق القناة تبعك. فواحد منا ليش بده يعمل هيك؟ ففي اليوتيوب وفرت لنا مكتبة موسيقية مجانية، احنا فينا نستفيد منها. كيف؟ هلا بدنا نروح ندخل على الموقع وبنشوف. مثلا انا بدي ادخل على اليوتيوب، هاي اليوتيوب، احنا بصفحة اليوتيوب، انا بدي ادخل على القناة تبعي، هاي بالزاوية بنقر عليها، بدخل على قناتي، قناتك هاي، دخلت على القناة تبعي. طبعا انا عم استخدم الاصدار التجريبي لليوتيوب، فمشان هيك بيطلع عندي الواجهة تبع القناة تبعي، هيك بيطلع ما عندي. انا بنقر على تخصيص القناة بزر الماوس الايسر، بيطلع معي هون القناة بواجهة القناة بهالشكل. فبنقر على مدير الفيديو بزر الماوس الايسر كمان، وبنتظر شوية. شايفين طلعت صارت واجهة القناة تبعي بهالشكل. هون على اليمين بدي انزل لميزات اخرى مباشرة. شايفين ميزات اخرى؟ بيطلع معي قائمة منسدلة. ما قبل الاخير، الخيار ما قبل الاخير مكتبة الملفات الصوتية، بنقر عليها بزر الماوس الايسر، بيطلع معي المكتبة الصوتية المجانية. كل واحد منا بيستطيع يستفيد منها في عمله. هون في موسيقى مجانية وفي تأثيرات صوتية مجانية. تأثيرات صوتية مثل شو؟ يعني مثل صوت الرياح، صوت العصافير، صوت مثلا كسر زجاج، او صوت الحيوانات، عصافير، شو ما كان، اصوات بشكل عام، اصوات عشوائية. وهون موسيقى. مثلا هون اذا بدك تنزل موسيقى، احنا هلا حطينا على الخيار الموسيقى. هذه الموسيقى مثلا هون انواع الموسيقى، مثلا رقص والكترونيات هادئة، رقص والكترونيات مبهجة، موسيقى الهيب هوب والراب، موسيقى الهيب، انواع الموسيقى. هون مثلا المدة تبعها، بتنقر على الخيار هذا بيعطيك الموسيقى اللي اقل، المدة تبعها اقل من 30 ثانية، بتنقر عليها بيطلع معك كل هالخيارات. شايفي؟ من 12 ثانية، 11 ثانية، 15 ثانية، 14 ثانية، يعني أقل من 30 ثانية. وبتاخد منها اللي بده مثلا يعني المدة تبع الموسيقى، المقطع الموسيقي يكون أقل من 30 ثانية، بياخد من هون. مثلا
كمان من 30 ثانية لدقيقة واحدة، تنقر عليها كل المقاطع الموسيقية بتكون بهالمدة. بيطلع معك من 51 ثانية مثلا، 50 ثانية، 34 ثانية وهيك. الآلات مثلا، آلات وترية، آلات موسيقية عميقة مثلا، البوق مثلا، شايف طلعت معنا كل أنواع المقاطع الموسيقية عن طريق البوق. مثلا الطبول مثلا، طلعت معنا كل المقاطع الموسيقية عن طريق الطبول. هون الحالة المزاجية مثلا حزينة، درامية، رومانسية، صاخبة. مثلا بتنقل على درامية، بيطلع معك كل المقاطع الموسيقية درامية. هون النوع إجازة، مثلا أغاني عصرية، الجاز، رقص ريجي، سينمائية، كلاسيكية، أطفال. المهم هاي الجدول أو الصف في إمكانيات كتيرة. مثلا هون كمان هون جدول البحث، مثلا تبحث عن أغنية، المقطع موسيقي محدد أو صوت، مثلا صوت الكلاب مثلا أو صوت مثلا العصافير، أو صوت مثلا شو ما كان، يعني صوت الرياح، صوت الأمواج البحر، تحطه هون بيطلع معك مباشرة. طبعا نفرض احنا مثلا حطينا المدة مثلا من 30 ثانية لدقيقة. هاي المقاطع اللي احنا محتاجين إلها هدوكن. انا بدي اخذ بدي اشوف، اعمل معاينة شايفين ملاحظة انه في بعض الحالات بيطلع معنا صورة زلمة او شخص جوات دائرة. شو معناتها؟ معناتها هذا المقطع، طبعا مو دائما بيطلع، بعض المرات هذا المقطع صاحب المقطع الموسيقي هذا طالب منك مقابل بانه تاخذ الموسيقى تبعه وتستفيد منها في فيديو تبعك، بانه هاي الكتابة بتنسخها وبتحطها. وين بتحطها؟ بالصندوق الوصف في الفيديو تبعك، يعني بحيث هو كمان يعمل دعاية للموسيقى تبعه. إذا شي شخص مثلا فتح صندوق الوصف اللي عندك ويقرأ مثلا هاي الوصف، أو هاي هي روابط مباشرة، بيروح على الموقع تبعه وهيك ما في مشكلة عندك أبدا أبدا. هو بيستفيد وانت بتستفيد، ما في مشكلة. مثلا احنا بدنا نروح على المقاطع اللي يكون 2 دقيقة، من 1.5 دقيقة ل2 دقيقة. بتشوف هون ما في الصور الاشخاص، يعني تاخذ الموسيقى، كاتبين هون يمكنك استخدام هذه الأغنية في أي من الفيديوهات التابعة لك. يعني بدون ما تحط الوصف تبع المقطع الموسيقي أو القناة تبعه بصندوق الوصف اللي عندك. هون كله ما في، حتى إذا في ما في مشكلة. طبعا إذا أنت مثلا عجبك هذا، نفرض هالموسيقى عجبك إياها، توقفها مباشرة، بتروح على التنزيل وبتضغط بزر الماوس الأيسر عليها وبينزل على الكمبيوتر تبعك مجاني وبتستفيد منها. وهيك خلصنا الموضوع هذا. أرجو أن تكونوا قد استفدتوا، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.